سلام البنات، الزول في اليوم مع وصفات تاع اليوم. والبنات راح نوجدو les beignets تاع الكروفات مع la purée تاع la pomme de terre. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، تجي هايلة سهلة وبنينه تانيك، surtout هادو اليامات les crevettes يعني sont moins chères، ماشي غاليين كيما كانوا، alors نبروفيتيو باش نطيبوهم. ها كما راكم تشوفوا جاو خفاف وبنان. نحتاجو قيس تاع 50 100 غرام تاع les crevettes كبار شويه، وهذوك les crevisses الصغار، يعني les crevettes صغار، قيس تاع 200 غرام، يعني كلش 50,000. voilà كيما راكم تشوفوا رايحة نديك نحي لها la coquille تاعها، نخلي غير la partie الاخرانية هذيك هكذاك تبان des crevettes. voilà كما راكم تشوفوا وجدت 200 غرام هذاك تاع les crevettes، نظفتهم. voilà نوجد هذيك تاع les beignets. عندي زوج بيض، ملح شوية، فلفل كحل، عكري و les épices spéciales تاع ال poulet. نزيد عليها الفرينة ونعصرلها تانيك القارص، حبه قارص، معدنوس. ندير لها قيس تاع 100 غرام تاع الفرينة ونخلط كلش كما راكم تشوفوا، ونزيد عليها الثوم، ما تنساوش الثوم. voilà انا ما نديرش الكمون. كما راكم تشوفوا عصرت عليها الفرينة، القارص، حبة قارصة، نزيد عليها الفرينة وشوية تاع la levure، شوية تاع la levure تاع chimique، قيس تاع مغرفة صغيرة تاع la levure chimique، sinon تخرج لي قاصحة. voilà نخلطو مليح مليح حتى يندمج هذيك الفرينة مع la levure والبيض هذاك. نزيدو عليها هذوك les crevettes هذوك صغار. voilà كيما راكم تشوفوا ونحضروا تاني نوجدوا الفرينة on va les enrober. اللي عندها la chapelure ديرها، و sinon تاخد un paquet تاع les chips طحنو وديرو كي شغل la chapelure. voilà كيما راكم تشوفوا نوجدو هذيك المقله، نديرو شوية زيت داخل باش c'est des beignets، لازم نديرو الزيت بزاف. كيما راكم تشوفوا كيفاش نواسي باش ندير les beignets، سهلة العملية سهلة. كيما راكم تشوفوا راني نطيب فيهم. voilà بالمغرفه نعمر، شوفوا العملية جد سهلة ما تكلفش. والبطاطا هذيك درتها فورتها، راني وجدت فيها، ندير لها المغرفه تاع المايونيز ومغرفه تاع الزبدة، ونزيد لها jaune d'œuf ونخلط كلش. كي ندير jaune d'œuf لازم نخلط تمتم، sinon طيب لي مع البطاطا سخونة. ونزيد عليها شوية تاع الحليب، ما نديرهاش جارية وما نديرهاش بال batteur ولا بال mixeur، bras mixeur، نديرها بالفرشيطه، نخلط خلط. voilà و تاني كندير قيس تاع un verre تاع الماء هذاك وين طابت وين فورت هذيك البطاطا. Parce que هذيك الماء عندها بزاف l'amidon، donc نسحق هذيك l'amidon نزيدها مع الحليب هذيك كيما راكم تشوفوا. اللي عندها يعني une sauce بقات لها تاع ال poulet ولا تاع اللحم تزيدها، تجي بنينه تانيك هذه la purée. اللي عندها الفرماج تانيك اختياري، يعني اللي على حسب اللي كاين. Voilà، كيما راكم تشوفوا هاي ديك النتيجه، les beignets تاع les crevettes طابولي. Voilà، درتهم وحده بلا يعني درتهم les crevettes وحدهم، ودرتهم بلا هذيك العجينة و les crevettes معمر من داخل، و la purée هذيك راكم تشوفوا واجده. درت لها مغرفه صغيرة تاع زيت زيتون. وهاد الاكلة يعني ناكلوها نقدموها ب la mayonnaise و la ketchup ولا الهريسه اللي عندكم. Voilà، شهيتكم في الجنة مع حبة تاع قارص وشوية تاع معدنوس من الفوق. ان شاء الله هذه الوصفة يعني عجبتكم، تجي سهلة عليكم. Voilà، شهيتكم في الجنة. ما تنسونيش ب les likes باش تمشي la vidéo، تانيك commentaire شباب كيما نتوما، و les abonnés اللي ما abonné ش t'abonner. Voilà، الى وصفات ما خير، وبقاو على خير ان شاء الله. ان شاء الله نزيد لكم وصفات كيما هادو خفاف. إيه، وصفات ما خير، وبقاو على خير.